السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غبرت عليكم واحد شوية، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى. لا علاش، متابعين ديالنا هما الاولين. Alors بغيت ن partager معكم واحد la fille كان عندها واحد المشكل في les fesses وفي les hanches، ودرت لها des séances والحمد لله خدات نتيجه، اللهم لك الحمد. وبغيتها هي تشرح لكم المشكل اللي كان عندها. Salut، ça va؟ الحمد لله بخير. مزيان. Ça va الحمد لله. واخا ت partager مع البنات. بالنسبة les filles، انا كانت عندي واحد المشكل، هي كنت كندير الكديره العادية التقليديه، ومشيت عند واحد المراة يقدر هي ماشي professionnelle ولا ما عرفتش، وصافي بقات كدير لي الكديره وسقط عندي واحد الشيهه طالعه وواحد الشيهه هابطه، يعني ما مقاداش. كانت بحال دابا الا كانت واقفة كيكون عندها واحد ال hanche كيبان، واحد لا ما كاينش، ما خارج، ما كايناش فيه. المهم العضلة النائمة ديالو، يعني حتى كانت لابسه الحوايج كيبان واحد البلاصة فيها ال hanche وحده ما فيهاش، يعني كيبان داك le décalage. وديما ما كنلبسش على راحتي، ديما خصني نلبس وتكون شي حاجة كما كنت كنشوف حاجة من الفوق ديما. ودابا لا، ما بقيتش كنجي، لا ما بقيتش كتلبسي داك الكم من الفوق، لا ما بقيتش كنجي، كتلبسي حويجاتك عادي، حويجات عادي الحمد لله. وكاين différence كبيرة كبيرة بزاف. دابا راه شي six séances، ستة ديال les séances، ولكن différence راه كاينه وكاين résultat صراحة بان لي، وكانت augmenta حتى ال fesse الاخر بدا كتقاد la forme. الحمد لله قادت لي la forme غادا وكتقاد مزيانه زعما صراحة الحمد لله. الله يخطيك عليا. ماشي مشكل حبيبتي الحمد لله. والتعامل والله حتى ما عمرني ما شفت شي مراة بحال الحمد لله. وقتنا قتنا قتنا الحمد لله سكره الحمد لله. ديما كنقولها لماما زعما ديما تنقول لك لما كنمشي عندها قطينا الله يخطيك. واش غنديرو؟ شوفي ملي كيجي عندك الانسان كيقصدك راه ضروري ديري مع الواجب. شوف عليك لا اختي، فهمتي؟ كتشوفي راسك كتقولي هاد السيدة ولا هاد البنت هادي ما جات عندي الا عندها مشكل، سواء في les hanches، سواء في les fesses، سواء في الكرش، سواء في les soins، اي حاجة كنديروها لهم هنايا كنديروها لهم بحب. زعما انا الصراحة كنبغي خدمتي، ما عرفتش ما كدايره انايا، بصح عزيزه عليا خدمتي. واحد الحاجة اخرى راه ما بقيتش كنبغي نجي غير نجلس باش ندير la séance، كتبغي تشوفي ال vibe اللي عندها في الصالون هنايا واعر. الحمد لله الحمد لله. كذا تحسوا به ملي كتدخلوا. شنو نقول لك، انا براسي بحال كنت برا مقنوط وكنجي كندخل هنا والله حتى الفرحة والسعادة. الحمد لله الحمد لله. Alors البنات كما شفتي، السلام عليكم. Alors كما شفتوا البنات راه شرحت لكم la situation ديالها. Alors غادي نخلي نكمل la séance ديالها. جات عندي واحد الصديقة حتى هي نمشي نشوفها، وتبارك الله عليكم. اللي احتاجت اي حاجة تسولني عليها فمرحبا بها.